الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله، بارك الله في حلق ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الشمس والقمر
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم
علم القرآن في مقام صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. الله كيدينك. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. الله تبارك في عمرك حبيبي، ما شاء الله ما شاء الله. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البصرين يلتقيان بينهما برزخ. ما شاء الله حبيبي ما شاء الله. بينهما
ربكما تكذبان